اول حاجه، الحمد لله على ثلاثة النقاط. مباراة ما كانش سهله، لعبنا مع فريق اللي كان منظم. الشوط الاول حاولنا اننا نجيريو بحكم اننا يعني كاين واحد شوية التعب، فحاولنا نجيريو 45 دقيقة الاولى. الهدف اللي سجلنا جاء عن خطا، وهادو هما الفرق يعني الكبار، يعني في اسوء الحالات، يعني ماشي غنقول في اسوء الحالات، وانما المردود ديال اليوم ما كيعكسش الاداء ديال المجموعه، فالحمد لله. حاجة اخرى حتى هي ما عاونتناش بزاف اليوم هو الملعب، لان بصراحة لعبنا في واحد العشب اللي ما كانش فيه الماء، يعني ما كانش فازق. الحمد لله، كنبغي نشكر الدراري، كنبغي نشكر جميع المكونات ديال النادي، ونتمنى ان شاء الله اننا نستمروا ونفرحوا الجماهير ديالنا ان شاء الله. بالنسبة لكاس العرب، يعني باقي الوقت باش نهضروا عليه، وانما بالنسبة للماتش اللي عندنا في مصر ان شاء الله نهار الاربعاء، غنمشيو باش ان شاء الله نحققوا واحد النتيجة ايجابية. الكل يعني مركز على المباراة من اليوم، يعني مركزين على المباراه، ونمشيو ان شاء الله نعطيو واحد الصورة مزيانه على الكره الوطنية ان شاء الله.